خلاص يا حبايبي، احنا خلصنا المربى الجميلة، مربى البلح في منتهى الجمال. والكيلو ونص يا جماعة، ادوني ملولي البطرمان دوت، هو ده كيلو وده النص برضو. في منتهى الجمال يا جماعة، طعمها حلو جدا وريحتها بقى القرنفل مع القرفة في منتهى الجمال. والقوام بتاعها بصوا، فكرة المعلقة الجيلاتين يا جماعة، هي الجيلاتين هو اللي بيمسك القوام بقى، بيربطه كده بحيث ان الصوص يبقى متماسك يعني. واخدين بالكم؟ يا رب تكون تعجبكم حبايبي، واشوفكم دايما في وصفة جديدة، واشوفكم على خير. باي باي. اهلا وسهلا، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ النهارده بقى هنعمل مفاجأة برضو، هنعمل مربى، هعملها بالبلح الرطب يا جماعة. انا جبت 2 كيلو ونص من البلح، غسلناه طبعا كويس، وشلت القش بتاعه وشلت النوى بتاعه، ووزنته. بعد كده طلع ب2 كيلو ونص، ادوني كيلو ونص. يعني بصي الفرق يعني، بعد التنظيف وبعد كده لازم بعد ما نجيبه ننضفه. انا معايا دلوقتي كيلو ونص بلح متنضف، مش النوى بتاعه. انا دلوقتي هنخش على المقادير. عايزين نتفق على حاجه، اي نوع مربى يا جماعه، كيلو اي كيلو، مثلا كيلو بلح، كيلو تيل، كيلو اي حاجه هتعمليها مربى، هتاخد نص كيلو سكر. كويس. فانا كل نص كيلو سكر انا دول عايرتهم، طلعوا من المجين دول. ماشي. ومعايا قرنفل بقى، القرنفل حلو قوي برضو، هيدينا تيست عالي قوي. ومعايا ليمونه، ومعايا عود قرفه، دول هنطبقهم على بعض. والمعلقه دي ده جيلي الجيلاتين البودرة، جيلاتين بودرة، عشان في الاخر نربطه كده الصوص بتاع البلح او بتاع المربى. لما بنقلبه في ميه سخنه بنديله في الاخر خالص، اخر 10 دقايق بديله الجيلاتين ده، بيربط لي بقى، بيعمل الربط مع الليمون، فالقوام بتاعي بيبقى تقيل وكويس قوي. انا المفروض ان انا معايا كيلو ونص بلح، فالمفروض ان انا كنت احط ايه مثلا نص كيلو، كيلو الا ربع سكر. فانا اكتفيت بس بنص كيلو، لان انتوا عارفين برضو البلح سكره عالي، والسكر بتاعه هيبقى عالي قوي. فانا قلت كفايه قوي كده. بس اللي هو حابب ان هي تبقى بالظبط ومسكره، يبقى هيحط نص كيلو، ربع كيلو كمان من السكر على الكيلو ونص بلح. بصوا بقى، انا هحط السكر كده يا جماعه، وهركنه بقى في التلاجة يقعد ساعتين كده. اولا الصوص بتاعه هينزل وهيشرب السكر بتاعه، وهيخش كله في بعضه. هسيبه بقى ساعتين، واحطهم في التلاجة كده يشربوا السكر بتاعه، ونحط عليها العود القرفة والقرنفل، وهسيبهم بقى ساعتين كده يشربوا المية وينزلوا ميتهم. ماشي. وبعد كده هنرفعهم على النار وهوريكم. ماشي، ثانية واحدة. بصوا يا جماعه، ادي البلح برضو شرب الصوص بتاعه. وفكره بقى القرنفل مع القرفه، نزل الصوص ازاي، وشكله جميل جدا وتحفه. دلوقتي هو سبته، بدل ما اسيبه ساعتين برضو سبته 6 ساعات من بالليل للصبح يا جماعه. نسيته بس المهم مش مشكله. البلحه برضو بقوامها، ونزلت الصوص بتاعها، وشربت السكر، والسكر داب، وهنقيمه على النار. وثانيه واحده هنشوفه مع بعض. بصوا يا جماعه، البلح بصوا سبك خلاص، بقى جميل جدا، ودخل خلاص على السوا كده. انا عصرت نص ليمونه، ومعايا المعلقه الجيلاتين دوبتها في الميه السخنه يا جماعه، وهنزل عليها كده بنص الكميه. دي بقى بتدي بقى ايه، تربط الصوص بتاعه، وبيخليه كويس جدا، بيبقى فيه كده قوام، وبيبقى شكله جميل جدا وطعمه حلو، وبيمسك بدل ما يبقى فيه ميه كده او صوص سايب عندنا، هتلاقيه يتقل معانا وهيبقى جميل جدا. بصوا في منتهى الجمال، وريحته بقى عايزه اقول لكم في منتهى الجمال من القرفه والعيدان. قرفه العود او قرفه، ما عندكيش قرفه عيدان ممكن تحطي معلقه قرفه عاديه ناعمه، مفيش مشكله يعني. بص الريم انا ولا شلت ريم ولا اي حاجه. هو الريم لما بيستوي، الحاجات ديت لما بتستوي تخش في السوا خلاص، الريم ده بيخلص يعني. هو الريم ده حاجه مش وحشه يعني، ده حاجه جميله يعني. ماشي يا جماعه. وانا دلوقتي خلاص يعني 5 دقايق كده هخليها تسبك مع حبه الجيلاتين اللي انا حطيتهم، معلقه الجيلاتين، وهندفع عليها ونغرفها، ويبقى احلى مربى في بيتنا، مربى البلح اللي ريحتها تحفه، مليانه ريحه القرنفل مع القرفه، حاجه جميله جدا.
نفسكم تعملوها وهتشوفوها، ونفسي تجربوا طريقتي، واشوفكم تاني في وصفه جديده.